قانون العفو العام لم يناقش لحد الآن، لم يطرح على جلسة مجلس النواب باعتبار يعني هنالك بعض الخلافات السياسية على هذا القانون. احنا نعتقد انه بالتأكيد راح يكون بعد الانتخابات باعتبار هنالك جدل سياسي حوله.